السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبتكم خبز الدار بالزرارع خفيف ظريف، نتيجة ولا اروع. نروحوا المقادير وطريقه التحضير. نقولوا بسم الله. انا عندي نص كاس ماء دافي، كاس ونصف حليب دافي، كاس ونصف حليب يكون دافي. هنا عندي ملعقة كبيرة خميرة الخبز، ملعقة كبيرة سكر. هنا عندي حبة حلاوة والسانوج، ملعقة صغيرة، ملعقة صغيرة. هنا عندي ملعقة صغيرة خميرة الحلوى. هنا درت 5 مغارف فرينة. هذه المرحلة الأولى، 5 مغارف فرينة. نخلطو الكل جيدا بهذه الطريقة، نخلو هذا الخليط يتفاعل. هذه المرحلة الأولى. شوفوا البنات، هنا بعد ما تفاعلت الخميرة هنا ضفت 10 مغارف زيت، 10 مغارف زيت. نخلطوا الخليط. هنا نضيفوا البنات الفرينة تدريجيا. هنا عندي ملعقة صغيرة ملح ولا حسب الذوق، ونخلطوا العجينة نتاعنا. العجينة لازم تكون طرية البنات. نضيفوا الفرينة تدريجيا. كما راكم تشوفوا البنات، ما ندلكوهاش بزاف، تحصلوا العجينة طرية. كما راكم تشوفوا هي طرية. هنا دهنتها بشوية زيت ونخليها تخمر. نخلو العجينة تاعنا تخمر. هي العجينة بعد ما خمرتها البنات، نخرجوا من هذاك الهواء، جات خفيفة ما شاء الله. نرشيت شوية فرينه باش نحط فوقها العجينة ونشكل الخبيزات. هنا درت 3 خبزات. الوصفة ناجحة البنات، لازم تجربوا هاد الخبيزات ما شاء الله. فرحوا بهم العائلة ولا تحطوهم للضياف، يحمروا الوجه في المنظر وفي البنه، ما نحكي لكمش. الخبزة البنات حليتها بالحلال باش تجيني مقاده، ما تجي جهة طالعه وجهه هابطة. بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. فتحوها شوية رقيقه البنات، ما تخلوهاش خشينه بعد تزيد تخمر. كمل كاع الخبيزات بهذه الطريقة. قادوها مليحة البنات باش تجي في المنظر زوينة. هنا بالجراره تاع البيتزا البنات قطعت هاد الخطوط باش تجينا الخبزة على شكل ورده، طريقه سهلة. قطعوه ما تخافوش البنات. هنا الخبزة زيدوا عاد يخمروا. ما تنساونيش البنات شي تعليقات زوينين، جربوا لي هاد الوصفة وردوا عليا، وصفه ناجحة ما شاء الله. حتى نكملوا كاع الخبزات اللي عندنا. هنا عندي البنات صفار بيضاء، درت ملعقة صغيرة قهوة، ملعقة صغيرة حليب باش يدو تحميره شابه. ندهنوا الخبزات نتاوعنا. هنا كي ندهنوهم نخلوهم عاد يخمروا. هنا عندي حبه زيتون درتها في الوسط، زدت لها رشه تاع جنجلان، ديري الاحمر ولا الابيض اللي عندك، حتى نكمل كاع الخبزات ونخليهم يخمروا. هنا بعد ما خمروا الخبزات البنات ندخلهم الفرن مشعل من قبل. شوفوا البنات جاو الخبزات ما شاء الله، انا راهم سخان غطيتهم شوية حتى يبردوا باش نشوفوا النتيجة. شوفوا البنات جاو ما شاء الله ولا اروع، بمقادير بسيطة، طريقه سهلة بدون دلك. جربوا لي هذه الوصفة ما تندموش، جات ولا اروع ما شاء الله. شوفوا البنات بداو تحميره ما شاء الله، صلوا على النبي صلوا على النبي. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، خفيف ظريف ولا اروع. شوفوا البنات ما شاء الله ما شاء الله، خفيف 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 ما نحكي لكمش. البنات جربوا الوصفة وما تندموش، والسلام عليكم.